سلام سلام خمينيهم دحنا لهم أنا جزائر مسكن سلامية لما عندنا أرسيما قد أيمتيني تعيسو كل جزء لا يبكت أتلهو أرسيما ويني ألايتني أنا أقولكم كل جزء تحتني أمتي أنا أقولكم أنا الخيدة تقدم يوليلا حزيا متي مالتي والنات أيو كأوتناي جفتنا الأخلا ويلا سؤال مشارف نجرنا الأخلا يلكمني بمسنجر نعيلكم نيرة جن بمسنجر من يتأيف فلتيها ألكي كأولا نايسة نجر صباح يكوني كمزي لخوانا نجر حماقيو كأو أنا لخيدة نسيسترا حفتنا أي أصلا زي أنا يخونكي إذا حساب زين حفتنا أيو زي منم للرخو قد يولي كيدا أنا لا هامني ليا هباتني حساب مزيا اللي غيقولكم أنا لا نايم منم للرخو قد يولكم إلى أرسي معكم كتووا جفتريكم كتووا لهاكم كتووا هاوالو لكم زي حساب أيو مالت دحراي الأيام تبغى يكوني امبي أنا حساب قرش الأخر اللي يولكم هاوني يولكم تعيزا دسليت بالنجار حق نحق زايد أي دسليت بالنبي من لب النجار واللي بعلهم لكم ضيفتنا الأخل لقينا الخونا مشارفنا الأخل لقينا لكمني لا كل شيء أنا دلول هو نجار اللي كأولا نوع عليه حسابي هاوكم من ملولكم نجار اللي بقى أنا الخونا حماق نجار الخيمة أن اللي بعليه مالتي ولما تنقع الأكل يو أو لقي قولكم تلتهو إنه عينا لولكم هوا أمسي أنا ولكم نمسي لكم تايجر أنا الناس مشاكل تغير خيابا قلبا لم ماني خصخوا عليها ملكة الناقري أتم خامو لكم كومنت اللي صحافكم مالتيو جزاير مسكن أنا خاف سعود المسخو بقى يا أخل النفوي لي مسي ترديكي وينايخي ويك أنايخا أو ز كومنت اللي صحافكم مشاكل تدي ملمن اللي بالخي مالتيو جزاير مسكن بقى يوفي لي مسي ترديكي جزاير مسكن كل ملؤ قولوا ترديكي مولي إن جزاير مسكن الناس خام أي بهالي أنا لم كل منسي تاينا ولك لمن كنت لمن تلغوا بناس يسترى حسابنا الأكو خد ديه لمن ويسنا على حساب كل أخلكي وينا على حساب كريئكم فيزوي أنا مالتيو هم اللي خو جور هو قداي ما أنت بقى مسايس هم عينة تيدليوا تدليهم لا أخو لا أكلين بي لم بمن مشين قطي جزاير مسكن سريحة متيئية تمسكن ما نمسة تطيقي بنا ما نمهل شكل اللي نجري خونينا خاولا أتسمعي أبو أسمعي لب النجري واللي لسمع يسمع قداي يخوني ولا لهم حساولا مهدري بالله مهدر مالت حفتنا أيام ما نمسوي فلتايو مهدر من يالهم طيو ما نمسوي فلتايو ويقع حفتي ويقع حفتني يجوركي أنا نابع على أيو قام يجري أنا خشن قطلع لا حسابي لا أتلو لا حسابي دي أتيو لا حسابك ولا أتلو نا تقام كيف ترمس بيت سوي يكون مسجلة هذا الناس الأولي هو مية تقام يقول تاي تقام وهذا النايل من هو مية أني أنا أيك ستة خنا عنا وي لقد نجر كدان خن جزء لنا تيل حدا سوي أي تجزء لا دي هو لا تأتيني يو يجزء لا تاي تقام لي وقاس دسي ولني ناجن أدى أي تسمع با أدى أي ترى أدى تاي جيرة دي تاي تجيرية تاي جيركم أنا تاي جير من الجور هو نجر لي لخوانا نجر لخيفة ترلوا علي ساقي أي أنا حسابكم وخجاورة خيلة قولا أي هي كيولكم لخام جرا أي هي لخيولكم إنجرا سبب معتاي تبغى يخوني كجزء لا اليوم يجزء لا لدلو ينجر هو اليوم يهوا كأوجل نوع على حسابي هاكم حساب نوع على كردكم أنت مالتيو النبي زويل تفضل ويل تفضل ويسلكم هلو لو يتولو